بسم الله وعلى بركة الله. يقول الفارس بخيت العطاوي في إحدى المعارك عندما أصيب أخيه شليويح، يقول: في ليلة العاقر جرى لي تفاكير ما بين تين وحشة الجوهرية، خذنا قطيع فيها رمس المغاتير، وعيوا على تاليه قوم لضية، لحقوها للبل فوق قب مشاهير، يتلون بن جرشان ذي بالسرية، ناديت فهل الخيل نخوة أو تشهير، ولا منهم اللي لد بالعين فيه، قالوا عداينا وقلنا على يسير، وسيل النحا ما ينعدل عن نويه، ورديتها والحقت شيخ المظاهير، الحقت شيخ غاشياته ادميه، لين قال حديتهم حد الضوامي على البير، ومن عقب ما هي ضيق راحت فضية. رحمة الله عليهم جميعا وأموات المسلمين.